السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الحلقة الخامسة من دورة تعلم الأردوينو. اليوم كما وعدناكم الحلقة الفايتة نديرو واحد المونتاج والبروغرام نتاع اون ليد تتشعل و تطفى باغ اون بوطون افيك ان أردوينو على بركة الله. أول حاجة نشوفو المونتاج. هذا هو الأردوينو إينو اللي عندنا. أول حاجة تناخدو 5 فولت كاينه في هاد لو بين هذا هو هذا تندخلوه للبلاك ديال السي ديالنا. ثاني حاجه تنحتاجو واحد ليد، واحد ان بوطون، واحد دو ريزيستانس بور بروتيكسيون باش نديرو البروتيكسيون للماتيريال ديالنا. البين 2 البرونش 2 ديال الاردوينو خصنا نديكلاريوه كوم اون اونطري، مدخل. علاش؟ لان دينا لواحد البوطون بور سوا. اما الليد نديكلاريوها كوم اون سورتي لانها مخرج. هيا خديناها من 3 من 3 خصنا نديكلاريوه كوم اون سورتي. من نبداو نكليكيو سيغ لو بوطون خص تبدا تشعل لنا الليد. من نحيدو يدينا البوطون خص طفى لينا الليد. هذا هو البروغرام ان شاء الله اللي نديروه في كودكاست، لاباج كودكاست، ونشوف نديرو لو سيمولاسيون. ننطلقوا لاباج كودكاست ونكملوا ان شاء الله الشرح. من بعد ما توجهوا لاباج كودكاست نبداو نكتبوا البروغرام ديالنا اللي تلقاوه حتى هو اسفل الديسكريبسيون اللي اول حاجه تنديكلاريو شنو هما لي زونطري سورتي اللي عندنا. او هنا عندنا اونطري وحده وسورتي وحده. الاونطري الوحيده اللي عندنا هو البوطون، اختاريناه في 2. والسورتي اللي عندنا هو الليد البوله، هي اختاريناها في البرونش 3. هادي تنديكلاريو واحد البوطون ستيشن. هادي بوطون ستيت تنديكلاريوها على انها في البرونش 1. انا نشرح لكم علاش. فويد سيتا تنديكلاريو فيه الحوايج اللي تنكزيكوتيوهم مره واحده. شنو هما؟ بين مود شنو هادي تنعتبروا ان ليد كوم اون سورتي اوتبوت، و البوطون كوم اون اونتري انبوت. داخل البروغرام فويد لوب تنعتبروا ان ديك فويد ستيت ريد انالوج ريد ديجيتال ريد بوطون بين. زعما ان هاد البوطون ستيت تتاخد لينا لا فالور ديال بوطون بين. من تنبرك على البوطون تتاخد لينا بوطون ستيت 1. من تنرولاشي تاع البوطون بوطون ستيت تتاخد لينا 0. تنقولو الا كانت البوطون ستيت اتيغال هاي زعما في ليطا 1، زعما بارك على البوطون، تنقولو اليوم لو ليد. كيفاش شنو هو ديك الانستركسيون؟ هي ديجيتال رايت ليد بين اتيغال هاي، زعما ليد بين تنردوها في ليطا 1. else الى ما كانش هاد الاحتمال هذا ان بوطون ستيت ما تيساويش 1، حط لينا ان البين يبقى له، زعما يبقى مطفي. اتاندر لا ليد. في الكومبيلاسيون نجيو تنكليكيو كما قلت لكم في الحصه الفايته، في الحلقه الفايته تنكليكيو على كومبيلي. الا ما كان عندنا حتى خطا تيدوزنا للسيمولاسيون. ملي تنبغيو نسيموليو تنكليكيو على هاد لو بوطون هادي. ها هنا عطين السيمولاسيون كما قلت لكم في البروغرام ان عطين البوطون لو بين 2، وفي السورتي عطيناها الليد عطيناها البوطون 3 البرونش 3. هانتوما الا بركت على البوطون شوفوا تتشعل الليد، الا ريلاشيتي يدي على البوطون تطفى الليد.
هذا هو البروغرام. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، وشكرا. هنا الى بغينا نوقفوا البروغرام، و الى بغينا نرجعوا نزيدوا شي حاجه في البروغرام تنديروا إديتر. في الاخير نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في الفيديو. الى عجبك الفيديو اشتركوا معنا في القناة عن طريق الضغط على سبسكرايب اسفل القناة. وشكرا، انتظرونا في حلقات جاية ان شاء الله نكملوا فيها الدروس والدورة ديال تعلم الاردوينو. وشكرا.